ملوك قادمين من الشمال يشكلون محور الشر الذي يجب التخلص منه. ولمحاربة هؤلاء الملوك والشعوب تم إنشاء حلف الناتو الذي يختبئ خلف عقيدة دينية متشددة، ويهدف للتواجد في 3 مواقع رئيسية: فلسطين التي سيخرج منها المسيح عليه السلام، أوروبا الشرقية على الحدود مع روسيا لأنهم يمثلون قوم يأجوج ومأجوج والشر المطلق، والموقع الثالث هو المناطق القريبة من الصين باعتبارهم شركاء يأجوج ومأجوج. هذا هو محور الشر، ويقابله محور الخير المتمثل بإسرائيل وأمريكا وأوروبا. التاريخ لا تعمره البراءة، فالبراءة على رأي الكاتب الإنجليزي غراهام جرين تشبه مجذوما أبكم أضاع جرسه يطوف العالم ولا يقصد ضررا لأحد. وهذا ما يجب أن تستوعبه القيادة الأمريكية عند اتخاذها للقرارات المصيرية، وفي طريقها لتحقيق ذلك يجب المضي بمبادئ نيكولو ميكيافيلي: لا علاقة للسياسة في الأخلاق، والحرب يجب أن تكون التفكير الوحيد للحاكم، والسلام يجب أن يكون وقتا للتنفس فقط، وأخيرا أن تكون مهابا أفضل من أن تكون محبوبا. فلسفة سياسية متشددة تفترض وجود خطر دائم يهدد الولايات المتحدة باستمرار. لا ضرورة لأن يكون الخطر موجودا، ولكن يكفي أن يخرج تقريرا من البيت الأبيض يقر بوجود الخطر، وهنا يجب اجتثاثه من أساسه مهما كلف الأمر. كما يجب أن تكون الولايات المتحدة قوة عظمى لا يمكن تحديها محصنة ضد التهديدات، تتصرف كقوة عالمية مهيمنة وخيرة. ولكي يحققون هذه الرؤية فإن دعم إسرائيل يجب أن يكون بدون حدود، فإسرائيل بنظرهم هي مركز رئيسي للديمقراطية في منطقة يحكمها طغاة. ولكي تعرفوا أكثر عن الحروب الدينية والعقيدة التي تتحكم بالولايات المتحدة، شاهدوا الحلقة السابقة من إمبراطورية الشر عبر الضغط على الإشعار الذي يظهر لكم أعلى الشاشة. وفي حلقتنا لليوم تشاهدون تيار المحافظين الجدد المتشدد وحلف الناتو الديني وأهدافه المخفية. وقبل أن نبدأ ندعوكم للاشتراك بمسابقتنا السنوية لربح $1000 كاش. تجدون كافة التفاصيل بالتعليق المثبت. المحافظون الجدد: أمريكا هي العالم، والعالم هو أمريكا. ظهر مصطلح المحافظون الجدد في سبعينيات القرن الماضي لوصف مجموعة من المواقف حول السياسة الداخلية والخارجية للولايات المتحدة، والتي طورتها مجموعة كبيرة من الصحفيين والسياسيين، في الغالب كانوا من اليهود. يعتبر الصحفي الأمريكي إيرفان جي كريستول أول من وصف نفسه بالمحافظ الجديد، والذي أسس عام 1965 مجلة المصلحة العامة. أصيب المحافظون الجدد في الستينيات والسبعينيات بخيبة أمل بسبب تقليل الولايات المتحدة من إنفاقها على الدفاع. عملوا في بدايتهم للسيناتور الديمقراطي هنري سكوب جاكسون، وهو مناهض قوي للشيوعية. بحلول الثمانينيات أصبح معظمهم جمهوريين، ووجدوا في الرئيس رونالد ريغان السبيل الوحيد لنهجهم العدواني في مواجهة الاتحاد السوفيتي بخطاباته الجريئة وزياداته الكبيرة في الإنفاق العسكري. وقد أثروا على سياسة الولايات المتحدة الخارجية بشكل ملحوظ بعد أن وجدوا روحا طيبة ومتقبلة في الرئيس ريغان. وكان ريتشارد بيرل الذي شغل منصب مساعد وزير الدفاع هو ممثلهم في الحكومة، وعرف آنذاك باسم أمير الظلام نظرا لأفكاره اليمينية المتشددة. وبعدما تمكن ريغان بعقيدته الجديدة من إنهاء الحرب الباردة وتفكك الاتحاد السوفيتي، ارتفعت أسهم المحافظون الجدد وآمنوا أكثر بسياستهم التي تفضل المواجهة على الاحتواء. مع نهاية الحرب الباردة أخذ السياسيون والباحثون الأمريكيون يصوغون فلسفة جديدة لسيادة أمريكا المطلقة، انطلاقا من محورين أساسيين:
الأول هو أن أمريكا مكلفة برسالة لحكم العالم، والثاني هو أن أداء هذه الرسالة يبيح استخدام كل الوسائل المتاحة مهما كلف الأمر. في التسعينات انخفض تأثير المحافظون الجدد بعد تقليل الإنفاق على الجيش الأمريكي، لكنهم عادوا ليتصدروا المشهد السياسي مع تفجيرات 11 من أيلول عام 2001. وبعد أيام فقط من هذه التفجيرات كتب أحد أهم مراكز أبحاث المحافظين الجدد في واشنطن رسالة مفتوحة إلى الرئيس بوش يدعو فيها إلى تغيير النظام في العراق. ولم يمض وقت طويل حتى بدأ بوش شن حملته ضد النظام العراقي. ومن معتقدات المحافظون الجدد في تلك الفترة أن الولايات المتحدة قد سمحت لدول العالم بتجاوز الخطوط الحمراء من خلال عدم الإنفاق الكافي على الدفاع وعدم مواجهة التهديدات بقوة كافية. ومن أبرز الأسماء التي ظهرت في تلك المرحلة وآمنت بأفكار المحافظين الجدد ديك تشيني نائب الرئيس الأمريكي، دونالد رامزفيلد وزير الدفاع السابق، وكونداليزا رايس وزيرة الخارجية آنذاك. آمنوا أيضاً بفكرة أن دعم إسرائيل يجب أن يكون بلا حدود، لأنهم يعتقدون أن أمن إسرائيل هو من أمن الولايات المتحدة. وإذا تمعنتم بالإيديولوجية الخاصة بالمحافظين الجدد ستجدون أنها لا تصب سوى في أمر واحد، ألا وهو الحرب واتباع منهج العنف لقيادة العالم وتحويل حكومات الدول المستبدة إلى حكومات ديمقراطية. ومع قدوم أوباما للحكم انقلبت الأحوال على المحافظين الجدد وتراجع نفوذهم بشكل كبير، فقد اتخذ أوباما سياسة خارجية سليمة وحذرة، واتبع الرئيس الأمريكي الحالي جو بايدن ذات السياسة، خاصة بعد إعلانه انسحاب أمريكا المفاجئ من أفغانستان. حلف الناتو الديني. تأسست منظمة حلف شمال الأطلسي المعروفة بالناتو عام 1949، وهي مجموعة من 30 دولة من أوروبا وأمريكا الشمالية تهدف إلى حماية شعوب وأراضي أعضائها. تأسس الحلف على مبدأ الدفاع الجماعي، مما يعني أنه إذا تعرض أحد حلفاء الناتو للهجوم فسيتم مهاجمة جميع الحلفاء في الناتو. ولم يتم تفعيل هذا المبدأ إلا مرة واحدة عام 2001، ولدى تأسيسه كان هناك 3 أهداف رئيسية: مواجهة تمدد الاتحاد السوفيتي، والهدف الثاني القضاء على العداوة بين الأوروبيين بعد الحربين العالميتين، وأخيرا تشجيع الدول الأوروبية على الاندماج السياسي. نجحت جميع أهداف الناتو حتى أصبح أكبر تجمع عسكري في العالم، ووصل مجموع النفقات العسكرية إلى أكثر من 1.2 تريليون دولار، ويبلغ مجموع جنوده نحو 3.5 ملايين جندي، ويتوزع جنود الناتو في معظم أنحاء العالم عبر ثكنات عسكرية لها أهداف مختلفة، منها ما هو سياسي ومنها ما هو اقتصادي. لكن بحسب البعض فإن لحلف الناتو والثكنات الأمريكية أهداف أخرى، والهدف الثالث الخفي بحسب اعتقادهم هو ديني. لهذا نرى الثكنات العسكرية تتوزع في 3 مواقع رئيسية: الموقع الأول بالقرب من فلسطين التي يتوقع أن يخرج منها عيسى عليه السلام، أما الموقع الثاني هو على الحدود مع روسيا، على اعتبار أن الروس هو قوم يأجوج ومأجوج، ليتسبب الناتو مؤخرا باندلاع حرب كبرى بين أوكرانيا وروسيا. أما الموقع الثالث فهو بالقرب من الصين، وذلك لأنهم شركاء يأجوج ومأجوج. وكادت أمريكا أن تتسبب مؤخرا باندلاع حرب بين تايوان والصين. إن عقيدة الناتو إلى حد ما تشبه عقيدة المختار أو المنتخب، وهو ما يعني أنهم هم الأخيار الذين لديهم الخلاص. كل هذا يمكن أن يؤخذ على أساس الإيمان. مثل كل ديانة فإن لدين الناتو عقيدته الخاصة ومعجمه. ففي قاموس الناتو الديمقراطية مرتبطة بالرأسمالية، والتدخل الإنساني يستلزم تغيير النظام، وسيادة القانون تعني قواعدنا. والشيطان رقم 1 هو فلاديمير بوتين، والشيطان رقم 2 هو شي جين بينغ. كما يعتمد الناتو على العقيدة الاستثنائية التي مارستها الولايات المتحدة لأكثر من قرنين من الزمان. وفقا لمبدأ الاستثنائية فإن الولايات المتحدة وحلف شمال الأطلسي كلاهما فوق القانون الدولي وحتى فوق القانون الطبيعي.
ومرة أخرى نعود معكم إلى المبدأ المكيافيلي القائل بأن الغاية الجيدة تبرر الوسيلة الشريرة، وهذا يعني بكل وضوح إذا كان عليهم تدمير الشرق الأوسط وآسيا وبعض الدول في شرق أوروبا من أجل أن يعم السلام في أوروبا والولايات المتحدة، فإنهم لن يتوانوا لحظة واحدة في تدمير وإبادة الشعوب في حال اعتبرنا أنها تعيق مشاريعهم الاقتصادية والدينية. إلى هنا نصل معكم إلى نهاية حلقتنا الثالثة من سلسلة إمبراطورية الشر. نتمنى أن تنال إعجابكم، ولا تنسوا أن تتركوا لنا تعليقاتكم على الفيديو، واشتركوا في القناة لكي يصلكم جديدنا أولا بأول. كما تشاهدون في الحلقة القادمة من سلسلة إمبراطورية الشر النظام العالمي الجديد وشريعة مانيفست ديستني. ولمشاهدة الحلقة الأولى والثانية من إمبراطورية الشر بإمكانكم الضغط على الفيديوهات التي تظهر أمامكم.